أهلا وسهلا بكم في المغرب المذهل. المغرب بلد زوين بزاف باش تتزوروه. كاين في شمال أفريقيا وقريب بزاف من أوروبا. بزاف ديال المسافرين كيعجبهم المغرب حيث عنده واحد السحر خاص به. هاد البلاد فيها بزاف ما يتشاف ويتعاش. غادي تلقاو أسواق عامرة بالحياة كنسميوها الأسواق. وغادي تكتشفوا مدن قديمة وعادات وتقاليد عريقة. المغرب عامر بالألوان والأصوات والمناظر الجديدة. بصراحة هو أحسن بلاصة تقدروا تمشيوا ليها في العطلة ديالكم. استعدوا لمغامرة ما غاديش تنساوها دغيا. المغرب كيستقبل كاع الزوار بيدين مفتوحة. الناس في المغرب معروفين بأنهم ظريفين بزاف. غالبا ما كيعرضوا عليكم تشربوا أتاي بالنعناع، هذا دليل على الكرم وحسن الضيافة ديالهم. الثقافة ديالو غنية، خليط ما بين التقاليد العربية والأمازيغية. تقدر تايم تعلموا بزاف ديال الحوايج جداد وممتعين هنا. تاريخ المغرب طويل وزوين بزاف. كل قنت كدورو فيه عنده حكاية يحكيها. هي أرض كتخلي كل شي يحس براسه بحال في دارو. تايم حهم باش تخططوا للمغامرة ديالكم في المغرب ساهل ماهل. بزاف ديال شركات الطيران كيجيو نيشان للمدن الكبيرة في المغرب. تقدروا تلقاو بزاف ديال البلايص فين تباتوا. كاينين فنادق عصرية فيها كاع داكشي اللي كتحتاجوه للراحة. ولا تقدروا تختاروا رياض تقليدي باش تسكنوا فيه. الرياضات هي ديور مغربية قديمة عندها وسط الدار. إيلا سكنتوا في رياض غادي تكون تجربة واعرة بزاف. غالبا كيكونوا هادئين ومزوقين بشكل زوين. ساهل تلقاو.